الشيخ زيتوني تواصلت معاه مؤخرا قال نعم. حديث الغدير ضعيف جدا. لا هو خاطئ ولايف. لا أبدا، حديث الغدير ثابت، وقصة الغدير ثابت. النبي جمع الصحابة في آخر أيام حياته قبل تقريبا أقل من 3 شهور، توفي بعد 75 يوم، وجمع الناس في الحر واللأواء وقال: ما أنا فيكم؟ قالوا: أنتم مولانا ومولى كل مؤمن ومؤمن. قال: الله مولاي وأنا مولى كل مؤمن ومؤمنة، ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم والي من ولاه وعاد من عداه وانصر من نصره واخذل من خذله. وقال: لا إني تارك فيكم الثقلين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله، فحث على كتاب الله وعرف به، ثم قال: وعترتي آل بيتي، أوصيكم الله أذكركم الله في آل بيتي، وكررها 3. وفي غيرها قال: من مات محب لنا آل البيت مات وقد فتح له باب من الجنة، ومن مات موقظا لنا مات آيسا من رحمة الله. وذكرها الإمام الشعراوي إمام الدعاة، ذكرها في أحد دروسه. مجرد حفظك لكل هذه الأشياء قد يجلب لك تهمة التشيع. هو التهمة أول شيء أقول لك، هذا الكلام كتب عني كثيرا وادعوا أنني أنشر التشيع، والله يشهد. وإن كنت زرت كربلاء، الإمام الحسين إمامي وجدي، وسيدنا رسول الله يقول: الحسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، ويقول: الحسن مني وأنا من حسن، أحب الله من أحب حسنا. ومرة كان جالس معه جابر بن عبد الله الصحابي الجليل رضي الله عنه، والذي كوى رقبته الحجاج وكتب عليها عتق الحجاج. المهم سيدنا جابر كان جالس مع النبي والنبي يحضن الحسنين، فقال: يا جابر ما حبب إلي أحد كهذين. قال: سبحان الله يا رسول الله. قال: بل وأكثر، لقد أمرني الله بحبهما. وكان النبي إذا اعتلى ظهره الحسن والحسين وهو في الصلاة يمكث طويلا. قال مرة أطال السجود فقال: إن ابني هذا اعتلى ظهري وكرهت أن أعجله. ويذكر ابن عباس، وهذا ذكر الحديث في مصنف الإمام عبد الرزاق، ذكر هذا الحديث العظيم والعجيب الذي فيه أن النبي عليه الصلاة والسلام وعليه وعلى آله، طبعا الصلاة على النبي وآله، صلوا عليه، قالوا صلوا عليه الصلاة المبتورة أو المقطوعة، صلوا عليه وعلى آله، هذه وصحبه يضيف في القرن الثاني، مع حبنا للصحابة لمن يستحق ذلك. فالمهم النبي عليه الصلاة والسلام لما اعتلى ظهره الحسن والحسين في صلاة العصر خرج، يقول ابن عباس رضي الله عنه، يقول: فخرج يحمل الإمام الحسن في يده اليمنى والحسين في يمناه الثانية، من أدبه مع رسول الله. فقال: أيها الناس، ألا أخبركم عن خير الناس جدا وجدة؟ ألا أخبركم عن خير الناس أما وأبا؟ ألا أخبركم عن خير الناس عما وعمه؟ ألا أخبركم عن خير